لما بترتبط بشخص ويحصل بينكم شوية مشاكل وتلاقيه بعد عنك وسابك رغم انك ما قصرتش معاه في حاجة وعملت معاه كل اللي عليك، ساعتها بتحس ان الشخص ده استغلك او لعب بيك، وهتلاقي نفسك هنا كل اللي بتفكر فيه انك تنتقم لنفسك من الشخص اللي خذلك واستغلك ده. في الجزئية دي هقولك بالتفصيل ازاي تنتقم لنفسك من الشخص ده وتخليه يندم عليك كمان. بس يا ريت قبل ما ابدا ما تنساش تتاكد انك عامل لي فولو او سبسكرايب على اليوتيوب، ويلا بينا ركز معايا وامشي معايا خطوه بخطوه. مبدئيا خلينا نتفق على حاجه مهمه، ان اللي هقوله لك ده عباره عن تمثيليه او خطه انت هتعملها وتمثلها على الشخص اللي سابك علشان تنتقم منه. طب احنا ليه هنمثل عليه؟ هقولك لان انا عارف كويس جدا ان انت بعد الشخص ده ما سابك انت حالتك النفسيه مش كويسه ابدا، فحتى لو انت حاسس انك مش هتقدر تنفذ اللي انا هقولك عليه حاول تمثله، لان دي الحاجه الوحيده اللي هترجع لك حقك. اول خطوه علشان تخليه يندم عليك الاهتمام بالمظهر، هو انك ترجع تهتم بمظهرك زي الاول او اكتر كمان من الاول، لان مظهرك هو اول شيء ممكن يخلي الشخص اللي كسر قلبك يندم عليك، لانه لما هيلاقي مظهرك بقى احسن فطبيعي هيعتقد ان نفسيتك كمان بقت احسن حتى لو كنت بتمثل ده، وبالتالي طالما هو شايف مظهرك ونفسيتك كويسين فده هيخليه يحس انك ما تأثرتش بفراقه وانه ما أثرش عليك. ده هيخليه يفهم انه بالنسبة لك ما يساويش حاجة وان خروجه من حياتك ملوش اي قيمة عندك. عايزك تتخيل معايا كده انه في شخص انت تعرفه انفصل عن حد بيحبه، بعد الانفصال شكله ما بقاش حلو ابدا ووزنه زاد وتحت عينه بقى اسود ومظهره ما بقاش حلو ابدا. يا ترى هتقول عليه ايه بينك وبين نفسك؟ تلقائيا هتلاقي نفسك بتقول بص بقى عامل ازاي، حالته اتدهورت يا عيني بعد الانفصال. وده بالظبط اللي هيقولوا عليك الشخص اللي انفصل عنك بعد مظهرك ما اتدهور من بعد الانفصال. علشان كده اول خطوة هتخليه يندم عليك هو ان مظهرك يبقى حلو جدا من بعد بعده. تاني خطوة علشان تخليه يندم عليك هي انك ما تشتكيش. يعني لما اي حد يجي يسأل عن حالك ويقول لك عامل ايه قول له انا بخير الحمد لله، كله زي الفل وانا في احسن حال. حتى لو كنت جواك بتتألم لازم تمثل انك كويس. احنا اتفقنا ان هي تمثيلية وانت هتمثلها، وده هيخلي اي حد حواليك هيحس قد ايه انت شخص قوي، وهيحس ان مش اي حاجة بتأثر على حياتك، وانك ما بتبصش وراك ولا بتوقف حياتك عند حد. ودي اكتر حاجة تخلي اي حد يندم عليك ويعمل لك الف حساب، انك ما بتتأثرش. ولازم تعرف ان اهم حاجة هتحسن نفسيتك وتخلي اي شخص يندم عليك جدا هي انك ما تحكيش لحد قصصك القديمة وقد ايه انت عانيت فيها وكنت الطرف المظلوم، لانك لما هتحكي لحد تجاربك اللي انت فشلت فيها فهنا هيحصل حاجتين. اول حاجة انت هتحس بمشاعر سلبية جدا ناحية نفسك. تاني حاجة الطرف اللي انت بتحكي له هيحس ان في حد قدر يستغلك او يلعب عليك قبل كده، وده مش في مصلحتك خالص. فكل اللي عايزه منك هنا ان لما حد يجي يسألك انت مريت بعلاقة قبل كده وفشلت قول له مش مهم اللي فات، المهم الحاضر وانا حاليا في افضل حالاتي. فبلاش نتكلم في الماضي. علشان ايه؟ اكتبوها انتوا في التعليقات، لاننا للأسف بنستمتع جدا لما بنحكي عن تجارب فاشلة مرينا بيها لانها بتخلينا نحس ان احنا مظلومين. فمش عايزك ابدا تعيش الدور ده لانه ببساطة مش هيفيدك في اي حاجة، بالعكس ده هيخلي الناس اللي ظلموك يحسوا ان هما لسه ساكنين جواك. تالت خطوة لازم تعملها هتخليه يندم جدا عليك، وهي انه لو حصل بينكم كلام ورجعتوا تتكلموا تاني لأي سبب اوعى تعاتبه ابدا او تقول له انت استغلتني او سببت لي مشكلة او تقول له انك بتكرهه. مش عايزك ابدا تتكلم معاه اي كلام من النوعية دي، لانه الكلام اللي من النوع ده هيخليه يتأكد انك لسه متعلق بيه. كل اللي عايزه منك في كلامك معاه انك تركز على الذكريات الحلوة اللي انتوا قضيتوها مع بعض. يعني مثلا فكروا بالهدية الجميلة اللي جابها لك في عيد ميلادك، فكروا باليوم الجميل اللي انتوا قضيتوه مع بعض اخر مرة. يعني كلموا عن ذكرى جميلة كانت بينكم وبعدها قول له كانت ايام حلوة جدا، وبعدها انهي الكلام. اللي هيحصل هنا انك لما تفكروا بالذكريات السعيدة اللي كانت بينكم فده هيخليه
يحن للأيام دي. لا شعوريا هيحس إنه كان سعيد جدا معاك، ولازم يرجع السعادة دي مرة تانية. لو استعملت الحيلة دي اتأكد إنك هتقلب الترابيزة على أي شخص فكر إنه يستغلك أو يكسر قلبك، لأنه هيكون متوقع منك إنك تشتكي أو تلعب دور المظلوم. لكن لما تفكروا بالذكريات الحلوة اللي كانت بينكم وبعدها تنسحب، فهنا انت سبته في أزمة، خليته عايز يرجع للذكريات دي مرة تانية. ورابع خطوة لازم تعملها علشان تخليه يندم عليك هي إنك على قد ما تقدر تحاول تهزر معظم الوقت. لازم بوستاتك على السوشيال ميديا أو استوريهاتك ما تكونش جد أبدا. لما تحاول تبين إنك معظم الوقت بتضحك وتهزر، فانت هنا بشكل غير مباشر بتحاول تبين للشخص ده إنك ما تأثرتش أبدا باللي حصل بينك وبينه. انت كده بتبين له إن حياتك تمام وإنك مش عايش أزمة عاطفية زي ما هو كان متوقع. دي أكتر حاجة تخلي الشخص اللي كسر قلبك يندم جدا عليك، لأنه هيشوف قد إيه انت قوي، لأنك بتواجه اللي حصل لك بضحك وهزار. وبعيدا عن كل ده، أقوى طريقة ممكن تخلي أي شخص يندم على فراقك هي إنك تسافر. لما تسافر أولا نفسيتك هتبقى أحسن، لأنك هتحس بحبة تغيير وإنك اتخطيت الموضوع شوية. ثانيا الشخص التاني هيحس إنك بجد بعدت عنه. آخر وأهم نصيحة أقدر أقدمها لك هي إنك على قد ما تقدر تخلي الشخص اللي خذلك بعيد عنك. وحتى لو حصل بينك وبينه كلام، حاول انت تنهي الكلام بأسلوب كويس وتنسحب. ما تتكلمش معاه كل يوم، لأنه طالما هو قريب منك فده معناه إنه عايز يكتشف مشاعرك وعايز يرجعك ليه ويستغلك مرة تانية. فعلشان تخليه يحس إنه خسرك لازم تخليه بعيد عنك. لكن لو حس إنه قدر يقرب منك وقت ما هو عايز، فده هيخليه يحس إنك مضمون وإنه يقدر يرجعك وقت ما يحب. أنا خلصت الجزئية دي، بس قبل ما أقفل عايز أسألكم سؤال. يا ترى في طريقة تانية شايفين إنه ممكن نعملها عشان تخلوا الشخص اللي كان معاكم يندم عليكم أكتر؟ استني تعليقكم على الفيديو وأسئلتكم. حياة سوية مع اسلام انور، وسلام عليكم.